هاد الحوايج ديال الدار وتسلفت القرعه تسلفتها مع الناس. العمليه ديال النصب من واحد السيد قال لي غندير لك الولد ديالك لايطاليا وجاب لي كونطرا تاع الفليسات وجاب لي كونطرا ما هياش. ملي مشيت دفعت لواحد السيت دفع ولدي الاسم ديالو والباسبور ديالو قالوا له هاد الكونطرا ما كايناش والسيد صافي قطع معنا الاتصال. صافي قال لك صافي النمره اللي كانت عندي ملي كنمشي عنده تما للصيدليه عنده واحد الصيدليه في المنزل ديالو بالقصيري ولا الصيدليه قال لها جيبي لهم البوليس. جابت لي انا ولدي البوليس وداك واحد الوليد نيت صاحب ولدي يتيم حتى هو ما عنده لا ام ولا اب. عطى ولدي عند زايد في 2000 عنده 25 عام خدام ولا ما خدام ما والو. كان تيقرا مني شاف الكونطرا صافي قال لك انا غنمشي نخدم في ايطاليا ما خرج من المدرسه. واش عرفتي على هاد الناس؟ هاد السيد نصاب واحد الناس اللي جابوا عرفوني عليه. عاود لنا قصه بالضبط شنو وقع؟ قصه لنا وهذا الولد عندي بغى يمشي راه شاف واحد الوليد جارنا مشى قال لك ماما انا ديروا لي مستحيل تنجمعوا لي الفلوس. قلت له بقينا ما نكذبش عليك ما واحد باش جمعنا ديك الفلوس اصلا راه فيها ذنوب بعدا باش تجمع ديك الفلوس وعطيناه مشينا شرينا منه الكونطرا وهو نصب علينا. شحال تقريبا ديال الفلوس؟ انا 8 المليون عطيته. عندي اوديوات عندي ميساجات عندي كل شيء بالله راه نعطيه 8 المليون. وصاحب ولدي تا هو زيد في 2000 عطاه 9 المليون ما عنده لا ام لا اب. يعني نتوما جوج حالات. حنا دابا جوج اللي دايرين الشكايه انا واحد الوليد تا هو يتيم صاحب ولدي. السبب ديالو هو كتعيشي دابا التشرد؟ السبب ديالو ان صافي ما بقى فين اسره شتات. اسره دابا انت هنا في قنيطره؟ انا في قنيطره دابا حاليا. مرة كتمشي ديري تمشي للقصيري؟ كنمشي للبلقصيري. والسيد اللي عطيتو الفلوس جاب لكم كونطرا ولا ما جابهاش؟ لا سيبطالنا جا هو المغرب ولكن سيبطالنا في الواتساب قال لك سيروا تيريوها عام السيبي. كملتيها له؟ لا داها كامله داها كامله لا كامله انا كاين على الله. وما تاكدتيش؟ واخا ما تاكدتيش قال لك لا مشينا حيت حنا فاش جبنا الكونطرا كنا عاطين تسبيق مليون خو. هو صيفط في الواتساب؟ لا هو جا ملي صيفط لنا في الواتساب قال لنا الصباح ديو الكونطرا وسيروا للقنصليه. حنا ملي مشينا للقنصليه كان صحابنا غندفعوا. حنا مشينا على لقينا واحد السيد كيتسنانا حدا القنصليه دانا لواحد السيبر. والسيد اللي كيتسناكم شكون عرفكم به؟ هو اش قال لكم؟ قال لنا سيروا راه السيد ها النمره ديال واحد السيد تيتسناكم. ملي مشينا داك السيد وضعنا نيتنا مشينا انا والدري باش ندفعوا دفعنا قال لك حقا تسناو الرونديفو ديال الفيزا غيجيكم من هنا 3 شهور ل 4 شهور. ضربت دابا عامين تقريبا عامين ما كاين لا رونديفو لا والو. السيد ضربت طلب منكم شي حاجه؟ خدا الفلوس قال لك 14000 ريال الواحد باش يدفع لينا كازا 14 ريال. صافي مني ما بقينا كنتسناو مشيت تقيد مشى ولدي تقيد في واحد السيت. داك السيت دخلت ديك الكونطرا ودخلت الباسبور ديال ولدي وداك الوليد دخلوا القنصليه جاوبونا بلا هاد عقلنا منه والو ما كاينش كاع. صافي ملي بقيت تنتواصل معاك تعطيني فلوسي تيقول لك اليوم غدا والله ما ناكل لك وانا عارف الظروف وانا عارف في الاخر حيد. ما درتيش شكايه للنيابه العامه؟ درت الشكايه لوكيل الملك. والوكيل الملك صيفطنا درنا في سميتو في لابيجي درنا اقوى عطينا المحاضر سيدي سليمان رجع صيفطونا دابا الاختصاص بالقصيري حيت هو حاليا تيسكن خوه الاخ ديالو اللي كياخذ الفلوس وهو بالقصيري. شنو هو اخر مطالب ديالك؟ انا بغيت رزقي ورزق دوك الناس اللي تامه. هادشي شنو علاش تقتي فيها الثقه العاميه وعطيتيه 8 مليون؟ الناس اللي عرفوني عليه قال لك حنا تنعرفوه ثقه. ثقه هادشي مشيتيش عندهم قال لك حنا راه نصب علينا تا بنتي راه جاب ليها الفلوس اللي عطيتيها في الاول داك العربون المليون تيدي خوه والكماله تيجي يديها هو من ايطاليا. يعني هو خوه؟ هو خوه. دابا ما عاودش الجام ديال ابدا هو معروف. هو كتعرفيه انت؟ ما عمرك كنعرفو. كتعرفيه كيفاش كيبان؟ ما تيبانش عليه؟ عندي كل شيء ديالي. كيبان عليه الصابر؟ ما تتبانش عليه تيقول لك انا عندي ولادي عندي كل شيء عندي كل شيء. كيبان عليه الصابر؟ شنو؟ كيقول لك انا عندي انا ولادي وانا شحال عمره هو؟ 50 عام. عندي انا كنوجه نداء لصاحب الجلاله والسيد الوكيل العام ديال المحكمه ديال السيناء بالقنيطره. انا بغيت نرجع السيد يجي حيت لا بقى هو في ايطاليا انا ما عندي انا بغيت هذا السيد
الاخ ديالو تعتقل باش خوه يجي يعطيني رزقي انا ودوك الناس. دابا انت عند وين ساكنه؟ النفسيه ديالي انا مازال انا كبيره تنصبر، ولكن الولد عنده 25 عام اللي تحط بحال اللي تحط صافي. الولد كان تصوري انه قال لنا وجدوا الحوايج ديالكم، راه الولد ديالي وجد الشنطه ديالو ودرنا فيها الحويجات وكل شيء، بلا السيد راه غادي. السيد راه ولدي راه غادي. دابا الرساله ديالك لما توجه؟ كنوجه للسيد صاحب الجلاله مولاي الحسن، وكنوجهها للسيد نائب الوكيل العام بالمحكمه الاستئناف بالقنيطره. انا بغيت حقي من هاد الناس باش يتدخل. انا ما كنطلب والو، كنطلب على حقي ورزقيت انا باش يرجع رزقي لوليداتي.